عيادة الموتوسيكلات. سلسلة جديدة هنتكلم فيها إن شاء الله عن إزاي تكشف على الموتوسيكل بتاعك وأنت بتشتريه، سواء كان زيرو أو مستعمل، وأهم الأجزاء اللي في الموتوسيكل. نقدمها لكم أخوكم محمود سامي. يلا بينا نشوف أول مريض معانا في حلقة النهاردة، ألا وهو الشاسيه. موضوع حلقة النهاردة هو العصب بتاع الموتوسيكل حرفيا، يعني هو اللي شايل كل حاجة في المكان، شايل التانك وشايل الموتور وشايل الجدور وشايل الفرش، شايل كل حاجة. وعايز أقول لكم حاجة يا جدعان، يعني ما تخليش دايما الفحص بتاعك أو الفحص بتاع الفني ساعة شراء المكنة ده الأساس. يعني لازم دايما بعد ما تشتري الموتوسيكل إن شاء الله، أو أنت بتدفع العربون وخلاص وخدت المكنة، تروح ورشة وتحلها. حل الكرسي ده يا باشا، وحل الكرسي ده، وحل التانك، حل كل حاجة وبص تحتيها. بص بقى على البطارية وعلى الموتور نفسه، يعني بص بالتفاصيل أكتر عشان تضمن حاجتك. فاهم ازاي؟ سألنا سؤال الحلقة اللي فاتت عن الشاسيه، ايه الفرق بين الشاسيه بتاع التي ان تي 150 والشاسيه دوت. طيب مبدئيا شاسيه تي ان تي شاسيه انابيب متفرغ بيتلحم في بعضه عشان يديك الشكل بتاع تي ان تي، غير ان شكله احلى هو كمان اخف. الشاسيه بتاع المكنه ده اقوى، يستحمل الحاجات اكتر من الشاسيه التاني، بس كشكل وكخفيه التاني طبعا. عشان كده تلاقي ان التي ان تي بتطلع دايما من المكنه دي، رغم ان المكنه دي 200 سي سي. تعالوا بقى للكشف عن الشاسيه. اول حاجه بتكشف فيها يا صاحبي في الشاسيه هي رقم الشاسيه. بتيجي هنا كده، رقم الشاسيه بيبقى في يمين الشاسيه، تمام، في الجنب ده كده. تعمل ايه بقى؟ انت بتشوف الرقم ده، بتجيب الرخصه بتاعتك او بتاعت صاحب المكنه، يعني بتبص فيها، تمام، هتلاقي فيها رقم شاسيه ورقم موتور. رقم الشاسيه اللي هو هنا في يمين الزر ده بالطول كده اهوت. اهم حاجه يكون اول 5 ارقام على الاقل، او اول ارقام شبهه، فاهم، في شبه. لو لقيت رقم الزر شبه كده مش مشكله، هما كده كده في المرور بيحطوا زي لزقه وبيدقوا عليها وبيزيروا الرقم دوت. بس اهم حاجه يكون في ايه؟ البدايه بتقول ان الرقم ده شبهه. تعالوا بقى رقم الموتور، عشان نسيت اقول لكم الحلقه اللي فاتت. رقم الموتور بيبقى في شمال الموتور من تحت عند الكرتونه بتاعت الزيت، بتيجي تحت كده اهوت اهو، شايفينه الرقم اللي قدامكم دوت، تدوس عليه كده اهوت بتلاقيه هو ايه؟ الرقم اللي هنا اهوت، اللي هو بص رقم الموتور 11020 11020. تمام؟ فانت كده اكتشفت ايه؟ على رقم الموتور ورقم الشاسيه. بتبص بقى في الشاسيه نفسه، بالذات الحته اللي عند الزور ديت، هنا في لحام. بتشوف اللحام ده مفكوك، والمكنه مفكوك منها، سواء المكنه زيرو او مستعمله، تمام، ماسك نفسه، ولا اللحام دوت مشروخ، او ممكن الزور ده تلاقيه فك والجدون بقى في حته والتانك والمكنه كلها بقت في حته. لا، بتبص كويس، فاهم؟ تبص بقى على الشاسيه ده كده كله، على الشاسيه بتاع المكنه. وطبعا الشاسيه مش هيبان، عشان كده كنت بقول لك ان انت لازم توديه عند حد مختص يحلها لك، تمام. بس تبص يعني على الشاسيه ده كده كله من تحت لفوق، او اي حته تظهر قدامك في الشاسيه تبص عليها تشوفها فيها شرخ، فيها بتاع، ورقم مش حاجه عبان يعني. بس هو اهم حاجه زي ما قلت لك رقم الشاسيه رقم الموتور. بما ده طلعنا الرخص من جبنا، السؤال الحلقه الجايه هيبقى عن الرخص. وقلت زي ما تفتكر ايه الفرق بين الرخصه بتاعت السواق ورخصه الموتوسيكل، وانت لما بتيجي تشتري موتوسيكل بتاخد ولا رخصه فيهم. هنتكلم شويه عن الرخص وبس كده. ما تنساش يا صاحبي تعمل لنا فولو عشان نشوف كل جديد، وما تنساش ان الرجوع المختص شيء لابد منه عشان تبقى ضامن ان انت بتحط فلوسك في البايك الصح. ودي كانت حلقه النهارده من عياده الموتوسيكلات.